كل حال، انا كنت كان سبق وقلت ان بالكلام على الحراك المبارك الاصلي انه انقذ الجزائر من كارثة كانت يعني واضحة المعالم، وكنا ماشيين في داهية كما يقولوا بالعامه. يعني كان تقهقر الدولة الجزائرية وصل درجه نتاع الذوبان، يعني ما بقاتش دولة، عصابه.